انت هذا قميص ما عندك، بس هاي القطعه. الحمد لله والشكر على كل حال. الحمد لله والشكر على كل حال. الإمام الحسين عليه السلام سلبوا هدومه، احنا الحمد لله لابسين قميص حتى لو مشقق. الحمد لله لابسين قميص حتى لو مشقوق. الإمام الحسين سلبوا ملابسه كلها على رمضاء كربلاء، مسلوب العمامة والرداء بأبي هو وأمي يا أبا عبد الله. إن شاء الله هناك يشفع عنا، هو للفقير، هو لليتيم، هو لكل شيء، حتى يحضر لنا بعذاب القبر. سلام الله عليك يا أبا عبد الله الحسين. السلام عليك يا سيدي ومولاي يا ذبيح كربلاء. يا ذبيح كربلاء. والله صدق يا ذبيح كربلاء.